السلام عليكم، معكم حمزة من ميزولايت. اليوم غادي نطاكو problème رقم 19 من Project Euler. Problème سموه Counting Sundaes. هنا يعطونا quelques informations زعما هكا. Voilà، فاش يسقسيك يقولك how many Sundays fell on the first of the month during the 20th century. Bon، واش راهم يقولوا؟ راهم يقولوا زعما شحال من حد طاح في ال premier تاع le mois من 1901، من جونفي 1901 حتى ديسمبر 2000. Donc انا شا قلت في راسي؟ نجمو شغل نفوتو على كل عام من 1901 حتى 2000، كل شهر نفوتو عليهم ونستعملو une librairie باش نشوفو الا طاح بالحد ولا لا. لقيت واحد ال librairie في ال Boost هذا اسمه Gregorian، يعاوننا باش نحلو هذا ال problème. Donc الحاجة الأولى اللي نديروها في ال C++ هي on va inclure ال librairie هذا boost datetime Gregorian كيما هكا. نصنعو variable هنا نسموه تما كنحطو فيه زعما أيام تاع الأحد اللي غادي نتلاقوهم، ونصنعو deux loops، نبداو من 1901 حتى l'an 2000، ياك؟ كل خطرة نزيدو year، نزيدو لا واحد. بعد الأشهر، نفوتو على الأشهر، ال loop الزاوج على الأشهر، ياك؟ ما تنساش هنا أصغر أو يساوي، وكذلك في الأشهر تاني، ياك؟ كيما هكذا. دوكا نشوفو كيف نستعملو هذا ال librairie هذه. كي نروحو شوية تحت يقولك construction، يعطيك زعما constructeur كيفاه نجمو نستعملو هذا ال librairie. هنايا ال date هذا تعطيه العام، الشهر والنهار. Donc حنا غادي نعطوه العام هذاك ال variable وشهر تانيك، وال day غادي نحطوه في نعطوه العدد واحد، ياك؟ من بعد نستعمل واحد ال fonction اسمها day of week، وقيلا day of week. واه، هذا هو غادي يقول لنا الا زعما طاح بالحد ولا لا. Donc الا zéro اسمها طاح بالحد، sinon ما يطيحش بالحد هذاك النهار هذاك. Donc نروح للكود تاعنا، ياك؟ ونعيطو ال constructeur كما يقولوا date سمو day، ياك؟ نحطوه ال variable year month ونهار نحطوه في ال premier، ياك؟ بعدها نقولو if day of week est égal 0، ياك؟ Sundays نزيدو له واحد. Bien sûr نافيشو ال résultat Sundays اللي هو 9، ياك؟ سما غادي نفوتو على كل عام كل شهر ونشوفو الى هذاك النهار هذاك le premier الا طاح بالحد. الا طاح نزيدو له، sinon نشوف نكملو حتى ال loop يكمل. Bon، انا راني كونفيغوريت ال IDE تاعي باش يستعمل ال Boost library. الا راك sous Linux بال command line غادي sûrement تستعمل g++ وقيلا، من بعد هنايا غادي يكون ال dossier وين راه ال Boost. Donc انا كي كنت نستعمل Linux كنت حاطه زعما في le même dossier que هاد ال dossier تاع C++، que هاد ال fichier C++، ياك؟ وقيلا راني انا نستعمل version 1.61. بعدا bien sûr تقول ال fichier تاعك يسموه، ياك؟ Problème 19. وتعطيه ال output هذا، output problème 19. من بعد تنجم تعيط له كيما هكا. هذه في Linux هذه. تنجم تانيك تستعمل standard 11 تاع C++، ولكن حنا منسحقوهاش في هذا ال programme هذا. donc شوف واش يعطينا ال résultat، 171، 171. هذاك هو ال résultat. J'espère حلقة شوية قصيرة، ولكن هذيك هي. J'espère عجبتكم، والى الحلقة القادمة إن شاء الله. السلام عليكم.